سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. المهم عرفتوا الصراحة ما كنت اولا نصور، ولكن فجاة قررت نصور، ف داكشي علاش ما صورت لكمش في الصباح. وهذا صار واخا هكاك ما درناش شي حاجه، غير فقنا فطرنا وهادي جمعنا داكشي اللي كان، ماما جمعت داكشي اللي كان باقي خصها يتجمع. صافي هادشي اللي درنا وفطرنا زيت صافي. دابا شوية غادي يجي راجلي، ديك الساعة غادي نوض دابا نوجد راسي وهكا باش نخرجوا نشدو الطريق عاود للمطار. هادشي اللي كاين، ما غاديش نلبس شي حاجة، غير هكا شي حاجة مريحه زعما خفيفة، غير تكون سخونة حيت البرد هاد الايامات، البرد دابا عاد زعما بدا البرد ديال بصح. وهذا مكان زيد ما درناش شي حاجة اخرى ما والو، صافي هادشي اللي درنا. الصراحة داكشي علاش ما صورتش، كنت باغا نصور من الصباح ولكن ما كنتش اولا نصور، فقلت نصور، ما عرفتش هكا جاني قلت نصور. فهادشي اللي كاين هاد الساعة، نوض نوجدو هذا ونشدو الطريق المطار حيت يلاه يلاه. واخا الصراحة غاديين شوية بكري، ولكن قلت لهم بكري حسن من ال retard. normalement عندها ماما عندها الطيارة حتى 12، 12:20 ديال الليل، تخيلوا معايا. لكن حنا غنمشيو مع العشيه، مع المطار اصلا بعيد علينا 3 السوايع، يعني يلا نوصلوا ديك 7، يمكن ما وصلاش، تكون ما وصلاش 7 بحال هكاك. صافي يعني ديك الساعة نوصلوا بين ما ندوز غير ال passeport وداكشي، ديك الساعة نمشيو نجلسو في شي بلاصة حتى يكون الوقت قرب، عاد دخل زعما شنو فاش كيدوزو ديوانه وداكشي، ياك سميتو ديوانه سمقا، فهمتوا؟ ما تدخلش الديوانه من الاول حيت ديك الساعة ما كنقدروش ندخلوا معاهم. ندير لها غير المهم ال bagage وداكشي، ال passeport، ال ticket ديالها. ديك الساعة نمشيو شي بلاصه، الا لقينا شي بلاصة نتعشاو فيها، حيت غيكون باقي الحال على الطيارة تيكون قريب ساعة بحال هكا قبل، عاد ديك الساعة تمشي تدخل. فهادشي اللي غنديرو، هذا ما كان. النظر كي جاوني زوينين ياك؟ بالنسبة للشكل الوجهي وهكا ما عرفتش، عرفتو كنت حايره، ولكن المهم نتوما خليو لي الراي ديالكم، شنو بان لكم؟ واش جايين مع وجهي ولا ما جايينش؟ المهم bagage ها هما، ها العلم ديال المغرب، ماما دايرة لهم هادو. واه ماما كانت دارت هادو غير باش تعقل الباليزه ديالها دغيا زعما، فهمتوا؟ هكا فاش كم عارفين كيتشابهوا، قالت لك ندير فيهم شي حاجة هكا من البعيد نعقلها. وراه بصح واحد في الكار ولا ما عرفت في المغرب فاش كانت غاده في الكار كانت جات وحده داتها، يعني كل ماما ما شفتهاش وشفت هاد الخيوطه ما كون راه تخربقوا لها الباليزات ديك الساعة، فين غتلقاي مولاتها؟ والروينه روينه وانت عندك الطيارة جاية، كون راه مشكلة. فدرت لها الاخرين هما هنايا، هذه اللي شريت جديدة كبيرة راه باينة غتعقلها يعني. المهم كلشي راه واجد، غير حنايا نوجدو صافي. انا عقلتو هذه كنت شريتها من دايسو ياك، هذه ديال الناموسيه. المهم الغلاف ديال الناموسيه كنت شريتو غير من دايسو، غير هو جا كبير عريض. المهم فراه كدير له ماما لاستيك باش يجي هكا يتزير، يجي على القياس، هو قياس ديال الناموسيه ديالي، غير هو في العرض عريض كتر، فداك الشيء كيبقى يتحيد ليا من الناموسيه. درنا له لاستيك، ديك الساعة نشوف واش يشد ليا. اصلا رخيص ماشي شي حاجة، غير العبار كان مشكل غير ديال العبار، ما هو زوين. عاد راه تصبن ياك، صبنا تصبن يعني التوب ديالو بقى هو، واخا رخيص 50 درهم ما وصلش. عرفتوا البنات رانا معطلين، نوجد راسي حتى شعري ما مشطوش من البارح، نمشط شوية غير شعري، ندير écran الشمس ونلبس صافي ونمشيو. مشطو غير شوية. انا وجدت، شوفوا هادشي اللي لبست كالعادة مع سروال مريح. ندير معاهم هاد الجاكيطه هذه حيت هي اللي كتسخن، حيت قال لي راجلي درجه الحرارة غادي توصل -7 ولا ما عرفتش. تخيلوا معايا، خصوصا حنايا غادي نبقاو تما نصبحوا يعني 12 الليل بحال هكاك، كم عارفين كيكون البرد كتر بحال هكا. نقدر نسدها وكنفكر ندير حتى الشال، ما عرفتش. صافي قلت لكم غنحاول نلبس هذا نهزو معايا حيت البرد كيضرب في الوجه. هذا واخا كنتي مسخنه هنايا لابسه مزيان، ولكن في الوجه والعنق راه الموت. فهادشي اللي كاين. انا راني واجدة صافي، شوية غادي نخرجوا. فما عرفتش باقي، ما عرفت زعما واش غنقدر نصور لكم شي حاجة اكثر ولا لا، ما عرفتش صراحة. المهم صورت لكم شي حاجة قديت نصور، مازال راه نصور لكم، الا ما صورتش حتى نرجع للدار ولا، المهم على حسب داكشي اللي قديت عليه وصافي. يلا نمشيو. كاين على حساب عام جديد. المهم حنا يلا وصلنا للمطار الاخوان، نشوفوا شنو نديرو. جارين هاد ال bagages، تخيلوا معايا يا رب غير ما يشوفوش داك الميزان اللي فيه زايد. عندنا 3، تخيلوا معايا يا ربي ما يشوفوش داك الميزان اللي زايد، يديروا عين ميكا. What is this? هاي بنات، مهم انا رجعت لكم صراحة هذا النهار الثاني. شنو غنقول لكم؟ ما عرفتش من نقول لكم. المهم اول حاجة ما ديوش على هاد الروينه اللي عندي، عرفتوا راه مع البارح. المهم هاد الايامات حيت ماما كانت عندها، راكم عارفين ماما عندها الطيارة وهادي، بقينا لاهيين غير مع خرجي وجدي ال bagages، فكنقول كنخلي كلشي، قلت نسالي ديك الساعة نهار غدا ولا نكون مساليه نبدا نجمع في الدار، فهمتوني؟ فهادشي ما كان. والبارح صراحة ما قدرتش نصور لكم، اخر مرة صورت لكم وقيله فاش مشينا كلينا صافي وغبرت، ما عرفتش باش ما نكذبش عليكم، انا ما كنقدرش نصور في دوك اللحظات هكا وهادي، ما كنقدرش، ما عرفتش بزاف البنات كيصوروا زعما ما عرفتش كي كيديروا لها صراحة، ما عرفتش. انا في داك الوقت يكون ها stress، هذاك الاحساس في الشكل، فما كنقدرش نصور في هاد المواقف هادو، خصوصا انا اصلا في الحياة الواقعية وما كنبينش هكا، ما كنبينش شنو مثلا نبكي ولا فهمتوني، ولا نقول شي حاجة هكا زعما نعبر على شي حاجة اللي ديالي ولا نبين، ما كنبينش فهمتوني. وما بالك عاد نجي في كاميرا ونصور في دوك اللحظات اولا في هاد المواقف هادو، ما كنقدرش الصراحة. هادوك اللي كيقدروا يصوروا زعما تبارك الله عليهم، ما عرفتش، ممكن انا بعدا ما نقدرش. فداك الشيء علاش صافي هذيك اخر لحظة وقفت التصوير صافي. موراها بقينا غير شي شوية، شي ساعة ولا ما وصلش صافي باش ماما مشات وهذا صافي، وهذا الشيء ما كان. وحنا خدينا عاوتاني شدينا الطريق للدار، وصلنا بعديك الجوج بحال هكا ديال الليل، حيت راكم عارفين المطار بعيد عليا. فهاد الشيء اللي درت، والصراحة كيبقى بالك مشغول مع انا ماما ما كتعرفش، راكم عارفين اللغة والطريق طويلة ومع انه درت ليه هذاك assistance زعما normal يعاونوها وهادي، ولكن هكا واخا كيبقى بالك حيت ما فيهمش الثقة، ما عرفتش انا. قالوا لك في الاول، قالوا لك normal، المهم في الاول داوها هادي، ولكن كيبقى بالي مع في قطر مثلا عندها l'escale في قطر، فكيبقى بالك واش نيشان غادي يجي عندها شي واحد يعاونها ولا لا، فكنبقى مريضه مع داكشي. في الاخر ما جا عندها حتى واحد كما قالت، مع انه خليت لها message وراتو لهادوك اللي في الطيارة زعما المضيفات باش زعما يتاكدوا، عافاكم علموا لهم باش شي حاجة الا شي حاجة زعما شي واحد يتسنى، فهمتوا؟ حيت انا déjà درت الطلب، درتو اونلاين وهادي، يعني normal خص يكون مؤكد. واخا هكاك ما فيهمش الثقه، داكشي علاش انا كيبقى بالي ديما فيا الهم، شنو، واش وصلت، واش هادي، واش هادي. المهم باش تعرفوا، راه صونات ليا قبيلة مع ديك، ما عرفتش شحال الساعة دابا عندي هنا 3، راه صونات ليا. فوقاش وصلت؟ والله الا راه ما عنديش العقل فوقاش وصلت، فاش وصلت القطار صونات ليا. المهم قالت لي بلي ما جا عندها حد. صافي خرجات، حيت تبقى كتسنى، ما عرفاش، خصها تتبع الناس بعدا تعرف فين تمشي. فلقات بعدا واحد المصري هو اللي عاونها، داها ال gate ديالها، البوابة الثانية اللي فين كاينه الطيارة الثانيه. هذاك هو المشكل، ما كتعرفش كيفاش تلقى ديك البلاصه. فالحمد لله عاون هذاك شي واحد مصري. فداكشي اللي دارت، صونات ليا، كانت صافي قريب غتركب في الطياره. دابا غادي خصها عاوتاني واحد 8 السوايع اخرين بين ما توصل للدار البيضاء. في الدار البيضاء راه غيكون سهل الحال بعدا، تما كلشي مغاربة وهذه غتسلك تسلك حلاوه. اصلا غتلقى العائلة كيتسناوها تما، صافي باش عاود تمشي للدار. خصوصا حنا ساكنين بعاد من كازا، غير من كازا فين ساكنين حنا راه طريق حتى هذيك. فهذا ما كان، داكشي علاش ما صورت لكمش البارح. راكم عارفين ما كنقدرش اختكم الصراحه. ما عرفتش نتوما، خليو لي رايكم، واش عندكم عادي هكا الانسان يصور في دوك المواقف مثلا اللي كيكون فيهم الانسان في واحد الموقف اللي احساسه يا اما ماشي مزيان، يعني بنادم هكا؟ مهم راكم عارفين انا بعدا ما كنقدرش، فداكشي علاش ما كملتش لكم التصوير. وقلت بعدا واخا ما كنتش عواله اصلا، داك الفيديو ما كنتش عواله نصورو، قلت ماشي مشكل واخا نصور غير لقطات هكا يبقاو، مهم احسن من والو كاع. فداكشي اللي حاولت نصور لكم وهذا ما كان. فاليوم فقنا مزيان بعدا، راجلي كاين معايا، ما خدمش اليوم. عرفتو واحد الاحساس غريب عجيب فاش يجي عندك شي واحد هكا حتى كتبداو تولفوا عاود يمشي. المهم ولكن ضروري، هذه هي الحياة، الانسان ضروري يتقبل ويحاول يبقى ايجابي في عقله باش ما ياثرش، تبقى ايجابي باش داكشي ما ياثرش عليك بزاف، فهمتوا؟ فهذا ما كان، وان شاء الله حتى نتلاقاو مرة اخرى ان شاء الله. علاش يا اما حنا نمشيو او تجي عاوتاني هي، الله اعلم شنو غيكتب. فهذا ما كان البنات، قلت نكمل لكم غير بنخلي لكمش فيديو هكاك مقطع، حيت اخر مرة صورت البارح وصافي. دابا لقيتوني يمكن غادي خاصني نخرج، عندي شي حاجات نقضيهم، ما عرفتش واش نصور لكم شي فيديو ولا لا، يعني في الفيديو الجاي. المهم الا كان شي فيديو راه غنصورو، نتلاقاو فيه في الفيديو الجاي. فصافي البنات، نسالي الفيديو هنايا، ومهم نتمنى يعجبكم، قبلوا عليا واخا ماشي ما عرفتش ما صورتش بزاف، وداكشي اللي قديت عليه صورته صافي. المهم الا وصلتوا حتى لهنايا شكرا، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. bye bye.